أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لا حول ولا قوة إلا بالله. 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 يا مسبب الأسباب. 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 يا الله يا رحمن يا رحيم. يا الله يا رحمن يا رحيم.
يا الله يا رحمن يا رحيم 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 أستغفر الله وأتوب إليه أستغفر الله وأتوب إليه
أستغفر الله وأتوب إليه أستغفر الله وأتوب إليه أستغفر الله وأتوب إليه أستغفر الله وأتوب إليه أستغفر الله وأتوب إليه أستغفر الله وأتوب إليه أستغفر الله وأتوب إليه أستغفر الله وأتوب إليه أستغفر الله وأتوب إليه أستغفر الله وأتوب إليه أستغفر الله وأتوب إليه أستغفر الله وأتوب إليه أستغفر الله وأتوب إليه أستغفر الله وأتوب إليه أستغفر الله وأتوب إليه أستغفر الله وأتوب إليه أستغفر الله وأتوب إليه أستغفر الله وأتوب إليه أستغفر الله وأتوب إليه أستغفر الله وأتوب إليه أستغفر الله وأتوب إليه أستغفر الله وأتوب إليه أستغفر الله وأتوب إليه أستغفر الله وأتوب إليه أستغفر الله وأتوب إليه أستغفر الله وأتوب إليه أستغفر الله وأتوب إليه أستغفر الله وأتوب إليه أستغفر الله وأتوب إليه أستغفر الله وأتوب إليه أستغفر الله وأتوب إليه أستغفر الله وأتوب إليه أستغفر الله وأتوب إليه أستغفر الله وأتوب إليه أستغفر الله وأتوب إليه أستغفر الله وأتوب إليه أستغفر الله وأتوب إليه أستغفر الله وأتوب إليه أستغفر الله وأتوب إليه أستغفر الله وأتوب إليه أستغفر الله وأتوب إليه أستغفر الله وأتوب إليه أستغفر الله وأتوب إليه أستغفر الله وأتوب إليه أستغفر الله وأتوب إليه أستغفر الله وأتوب إليه أستغفر الله وأتوب إليه أستغفر الله وأتوب إليه أستغفر الله وأتوب إليه أستغفر الله وأتوب إليه أستغفر الله وأتوب إليه أستغفر الله وأتوب إليه أستغفر الله وأتوب إليه أستغفر الله وأتوب إليه أستغفر الله وأتوب إليه أستغفر الله وأتوب إليه أستغفر الله وأتوب إليه أستغفر الله وأتوب إليه أستغفر الله وأتوب إليه أستغفر الله وأتوب إليه أستغفر الله وأتوب إليه أستغفر الله وأتوب إليه
أستغفر الله وأتوب إليه أستغفر الله وأتوب إليه أستغفر الله وأتوب إليه أستغفر الله وأتوب إليه أستغفر الله وأتوب إليه أستغفر الله وأتوب إليه أستغفر الله وأتوب إليه أستغفر الله وأتوب إليه أستغفر الله وأتوب إليه أستغفر الله وأتوب إليه أستغفر الله وأتوب إليه أستغفر الله وأتوب إليه أستغفر الله وأتوب إليه أستغفر الله وأتوب إليه أستغفر الله وأتوب إليه أستغفر الله وأتوب إليه أستغفر الله وأتوب إليه أستغفر الله وأتوب إليه أستغفر الله وأتوب إليه أستغفر الله وأتوب إليه أستغفر الله وأتوب إليه أستغفر الله وأتوب إليه أستغفر الله وأتوب إليه أستغفر الله وأتوب إليه أستغفر الله وأتوب إليه أستغفر الله وأتوب إليه أستغفر الله وأتوب إليه أستغفر الله وأتوب إليه أستغفر الله وأتوب إليه أستغفر الله وأتوب إليه أستغفر الله وأتوب إليه أستغفر الله وأتوب إليه أستغفر الله وأتوب إليه أستغفر الله وأتوب إليه أستغفر الله وأتوب إليه أستغفر الله وأتوب إليه أستغفر الله وأتوب إليه أستغفر الله وأتوب إليه أستغفر الله وأتوب إليه أستغفر الله وأتوب إليه أستغفر الله وأتوب إليه أستغفر الله وأتوب إليه أستغفر الله وأتوب إليه أستغفر الله وأتوب إليه أستغفر الله وأتوب إليه أستغفر الله وأتوب إليه أستغفر الله وأتوب إليه أستغفر الله وأتوب إليه أستغفر الله وأتوب إليه أستغفر الله وأتوب إليه أستغفر الله وأتوب إليه أستغفر الله وأتوب إليه أستغفر الله وأتوب إليه أستغفر الله وأتوب إليه أستغفر الله وأتوب إليه أستغفر الله وأتوب إليه أستغفر الله وأتوب إليه أستغفر الله وأتوب إليه أستغفر الله وأتوب إليه أستغفر الله وأتوب إليه أستغفر الله وأتوب إليه أستغفر الله وأتوب إليه
أستغفر الله وأتوب إليه أستغفر الله وأتوب إليه أستغفر الله وأتوب إليه أستغفر الله وأتوب إليه أستغفر الله وأتوب إليه أستغفر الله وأتوب إليه أستغفر الله وأتوب إليه أستغفر الله وأتوب إليه أستغفر الله وأتوب إليه أستغفر الله وأتوب إليه أستغفر الله وأتوب إليه أستغفر الله وأتوب إليه أستغفر الله وأتوب إليه أستغفر الله وأتوب إليه أستغفر الله وأتوب إليه أستغفر الله وأتوب إليه أستغفر الله وأتوب إليه أستغفر الله وأتوب إليه أستغفر الله وأتوب إليه أستغفر الله وأتوب إليه أستغفر الله وأتوب إليه أستغفر الله وأتوب إليه أستغفر الله وأتوب إليه أستغفر الله وأتوب إليه أستغفر الله وأتوب إليه أستغفر الله وأتوب إليه أستغفر الله وأتوب إليه لا حول ولا قوة إلا بالله يا مسبب الأسباب يا الله يا رحمن يا رحيم أستغفر الله وأتوب إليه لا حول ولا قوة إلا بالله يا مسبب الأسباب يا الله يا رحمن يا رحيم أستغفر الله وأتوب إليه لا حول ولا قوة إلا بالله يا مسبب الأسباب يا الله يا رحمن يا رحيم أستغفر الله وأتوب إليه لا حول ولا قوة إلا بالله يا مسبب الأسباب يا الله يا رحمن يا رحيم أستغفر الله وأتوب إليه لا حول ولا قوة إلا بالله يا مسبب الأسباب يا الله يا رحمن يا رحيم أستغفر الله وأتوب إليه لا حول ولا قوة إلا بالله يا مسبب الأسباب يا الله يا رحمن يا رحيم أستغفر الله وأتوب إليه لا حول ولا قوة إلا بالله يا مسبب الأسباب يا الله يا رحمن يا رحيم أستغفر الله وأتوب إليه لا حول ولا قوة إلا بالله يا مسبب الأسباب يا الله يا رحمن يا رحيم أستغفر الله وأتوب إليه لا حول ولا قوة إلا بالله يا مسبب الأسباب يا الله يا رحمن يا رحيم أستغفر الله وأتوب إليه لا حول ولا قوة إلا بالله يا مسبب الأسباب يا الله يا رحمن يا رحيم
أستغفر الله وأتوب إليه. لا حول ولا قوة إلا بالله. يا مسبب الأسباب، يا الله يا رحمن يا رحيم. أستغفر الله وأتوب إليه. لا حول ولا قوة إلا بالله. يا مسبب الأسباب، يا الله يا رحمن يا رحيم. أستغفر الله وأتوب إليه. لا حول ولا قوة إلا بالله. يا مسبب الأسباب، يا الله يا رحمن يا رحيم. أستغفر الله وأتوب إليه. لا حول ولا قوة إلا بالله. يا مسبب الأسباب، يا الله يا رحمن يا رحيم. أستغفر الله وأتوب إليه. لا حول ولا قوة إلا بالله. يا مسبب الأسباب، يا الله يا رحمن يا رحيم. أستغفر الله وأتوب إليه. لا حول ولا قوة إلا بالله. يا مسبب الأسباب، يا الله يا رحمن يا رحيم. أستغفر الله وأتوب إليه. لا حول ولا قوة إلا بالله. يا مسبب الأسباب، يا الله يا رحمن يا رحيم. أستغفر الله وأتوب إليه. لا حول ولا قوة إلا بالله. يا مسبب الأسباب، يا الله يا رحمن يا رحيم. أستغفر الله وأتوب إليه. لا حول ولا قوة إلا بالله. يا مسبب الأسباب، يا الله يا رحمن يا رحيم. أستغفر الله وأتوب إليه. لا حول ولا قوة إلا بالله. يا مسبب الأسباب، يا الله يا رحمن يا رحيم. أستغفر الله وأتوب إليه. لا حول ولا قوة إلا بالله. يا مسبب الأسباب، يا الله يا رحمن يا رحيم. أستغفر الله وأتوب إليه. لا حول ولا قوة إلا بالله. يا مسبب الأسباب، يا الله يا رحمن يا رحيم. أستغفر الله وأتوب إليه. لا حول ولا قوة إلا بالله. يا مسبب الأسباب، يا الله يا رحمن يا رحيم. أستغفر الله وأتوب إليه. لا حول ولا قوة إلا بالله. يا مسبب الأسباب، يا الله يا رحمن يا رحيم. أستغفر الله وأتوب إليه. لا حول ولا قوة إلا بالله. يا مسبب الأسباب، يا الله يا رحمن يا رحيم. أستغفر الله وأتوب إليه. لا حول ولا قوة إلا بالله. يا مسبب الأسباب، يا الله يا رحمن يا رحيم. أستغفر الله وأتوب إليه. لا حول ولا قوة إلا بالله. يا مسبب الأسباب، يا الله يا رحمن يا رحيم.
أستغفر الله وأتوب إليه لا حول ولا قوة إلا بالله يا مسبب الأسباب يا الله يا رحمن يا رحيم أستغفر الله وأتوب إليه لا حول ولا قوة إلا بالله يا مسبب الأسباب يا الله يا رحمن يا رحيم أستغفر الله وأتوب إليه